كل عام وانت بخير. الحزا الولاد اشتهى وكن بلادنا الواحد يروح يعني يساوي حلو كثير ما شاء الله، كان يساوي معمول ويساوي برازة ويساوي بتفور، اشتهى الولاد يعني يساوي لهم. الحزا بالمخيمات يعني ما الواحد امكاني انه يساوي لهم مثل قبل، يعني الحزا اشترينا لهم كليان طحين وقمنا نساوي لهم، يعني شدي كفنهم كليان على العيلة الكبيرة. قبل احنا هنا بجريتنا كنا احنا والجارات يعني كلياتنا اهل هناك بجريتنا، يعني كنا نتلم سوا لما نسوي حلو لما بالاعياد نطلع على بعضنا، يعني كلياتنا اهل. Thank you.